Alright then, it's only just begun. Tuku tuku on the mic and you on the version. Wow. السلام عليكم l'équipe، واش راكم؟ لاباس؟ هاد الفيديو حابين نديرها spécialement ناس وهران. خاوتي، رحنا لوهران juste pour un clip، عشينا مجوزين يامات هايلين، عرفنا رجال، جوزناها مليح. ناس وهران dédicace ليكم، نحبكم في الله، تهليتو فينا، ربي يحفظكم. وبتاني باش نوجه رسالة لصحاب les réactions، صحاب les réactions، l'ego trip ماشي لازم يكون clash، ماشي لازم Trap King كي يخرج اغنية لازم تكون clash، لازم تكون عندكم شوية ثقافه. الراب في الماريكان، نقولوا الماريكان خاطر بلاد الراب، ما تقدرش انت دير قانون في الاندلس وانت ماشي في تلمسان. الراب من الماريكان، دوك نتبعوا الماريكان. الماريكان كاين قريب مليون rappeur، كاع ego triper، واحد ما يتوسوس من الاخر. Ego trip موسيقى، هذا هو الراب خو. انا كي نكون قاصد بنادم نقول اسمو، مبين باللي راني عليه. انا في ال ego trip غنية هذيك مقلطم، ما عندها حتى علاقة مع حتى بنادم. صحاب les réactions تقفوا شويه، بركاونا من الفتنة هذه و les clashs اللي راهم يصراو في ال rap DZ كاع من les réactions. ما على جالكم نتوما راكم ديروا في الفتنة نتوما والدراري هذوك اللي يرفدوا les vidéos، يكتب Trap King يقصف X، Trap King يقصف Y، هذاك يقصف وما قصف حتى واحد. الفتنة اللي راهي صاريه في ال rap DZ كاع منكم نتوما اللي تحطوا les vidéos في اليوتيوب، وتلقاه طفل صغير يقيدي في امه هكذا. خوتي، ربي يحفظكم وبارك الله فيكم. Dédicace الناس وهران، نحبكم في الله، و dédicace 58 ولاية كامل خو.